ኤኤም አፍደገ ዘመናዊ ትግራይ ዝኸበርኩም ኣብዙ ዓላ ተረኸብኩም ኣመራርሓ ግዚያዊ ምሕዳርን ኣባላት ካቢኔ ግዚያዊ ምሕዳርን ዝኸበርኩም መራሕቲ ሃይማኖትን ዓበይቲ ዓድን ፈጠርቲ ጽዕንቶ ዓበይቲ ሰባትን ዝኸበርኩም ኣብ መሪሕነት መጓዓዝያ እትሰርሑ በብብርኩ ትርከቡ ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ዝኸበርኩም ካብ ማእኸል ሎጂስቲክስ ሰራዊት ትግራይ ዝመጻኹም ኣመራርሓ ትራንስፖርትን ሎጂስቲክን ሰራዊት ትግራይ ዝኸበርኩም ካብ ወረዳታትን ዞባታትን ዝመጻኹም ኣመራርሓ ትራፊክ ፖሊስ ዝኸበርኩም ኣመራርሓ ፖሊስ ኮሚሽን ዝኸበርኩም ኩልኹም መተሓበርቲ መናሃርያታት ትግራይ ክቡራት ካብ ማሕበር መጓዓዝያ ህዝብን ማእኸል መለማመዲ ኣሽከርከርትን ዝመጻኹም ተወከልቲ ዝኸበርኩም ዕድመ ዝተገበረልኩም ተሳተፍቲ እዚ ዋዕላ ኣመራርሓ ሰብ ሞያ ሚድያን ዝኸበርኩም ካብ 94 ዓመተ ምህረት ቢሮ ካብ ዝቃወም ጀሚርኩም ነቲ ቢሮ ዝመራሕኹም መራሕቲ ቢሮ ኩላትኩም ዕድመ ዝተገበረልኩም ኣካላት ኣብዚዩ ስምኩም ዘይጸዋዕኹም ፕሮግራምና ንምስታፍ ናብ ዝዋዕላ እንኳዕ ደሓን መጻኹም ክብል ይደሊ ክቡራትን ክቡራንን ሎሚ ህይወት ኣካልን ንብረትን ነድሕን ብዝብል ቴማ ቢሮ ትራንስፖርት ትግራይ ትግራይ ኣውቶሞቲቭን ቢሮ ጥዕና ከምኡውን ኮሙኒኬሽን ቢሮ ኮሙኒኬሽን ካልኦት መዳርክቲ ኣካላትን ተሓባቢርና ህይወት ኣካላትና ህይወት ዜጋታትና ከመይ ነድሕን ካብ ትራፊክ ሓደጋ ከመይ እንትረፍ ግልጋሎት መጓዓዝያና ውሕስ ከመይ እንገብሮ እንታይ እዮም ከተመሰረታዊ ጸገማት ኣብ ዝብል ኣመልኪትና ከም ቢሮ ሓላፍነት ወሲድና ቶም መዳርክቲ ኣካላት እውን ነዚ ጉዳይ ትኹረት ሂቦም ኣብዚ ዙርያ እዚኡ ክንማየጥ ዕድል ንዝፈጠሩ ኩሎም በዚ ኣጋጣሚ ከምስግን ደሊ ቢሮና ከምቲ ትፈልጥዎ ኣብ መኸተ ግዜ ካፍቶም ዕርዮም ታሰዩ ሴክተራት ነቲ መኸተ ከዓ ዓንዲ ሕቆ ኮይኑ ዝመርሐ ዘተሓባበረ ዝሰርሐ ሴክተር እዩ ይኹን ዳ እምበር ድሕሪ ጽንተት ግን ድሕሪ ውዕሊ ፕሪቶርያ እቲ ቢሮ ክንዲ ዝከኣለ ትኹረት ከይተዋሃቦ ብሚልዮናት እናእተወ ቁንጣሮ እናተመደበሉ ጻዕርዓር ዝብል ዘሎ ቢሮ እዩ እዚ ቢሮ እዚዩ እቶም ስራሕቲ ሰፋሕቲ ስለ ዝኾኑ ኩሎም ዜጋታት ዝግልገልሉ ሴክተር እዩ ኩሎም ዜጋታት ዝረስዕዎ ሴክተር ከዓ ኩሎም ዜጋታት ዘንጸርጽሩሉ ሴክተር ከዓ መሽ እዚ ድርብርብ ጸገማት ተሸኪሙ ከም ቢሮ ፈንተት እናበለ ካብ ብርኪ ደረጃ ብደረጃ ካብ ብምስራት ግዚያዊ ምሕዳር ጀሚሩ ካብ ዘይምዕሪ ኩሎ መዳያዊ ፍርሰት ናብ ዝተወሰነ ለውጢ ዘለዎ መንግስቲ ኣሎ ብዘምስል ግልጋሎት ዝሃብናሉ 2 ዓመት ሓሊፉ እዚ 2 ዓመት እዚዩ ሓቂ ንምዝራብ ቀሊል ኣይነበረን ፈታኒ ጥራሕ ተይኮነስ ኩሉ ፈታኒ ኩሉ በታኒ ኣብ ዝኾነሉ ብርኪ ኮይና ኢና መሪሕና ደረጃ ብደረጃ ዘሎ ኣካል ኩሉ ተሓባቢሩ ሕብረተሰብ ይጽገም ኣሎ ኢሉ ኣብ ክንዲ ምስራሕ ብዙሕ በታኒ ተፈጢሩ በብብርኩ ከመይ ከም ዝመጻኹም ኩላኹም ኣብዚኣ ዘለኹም ካብ መላእ ትግራይ ትርእይዎ ዘለኹም እዚ ቢሮ እዚዩ ዝኸዶም ክያዶታት እንታይ እዮም ዝብል ምርኣይ ይከኣል ኣብ መጀመርያ ክንጅምር ተለና ከምቲ ዝፍለጥ ቅድሚ ኩነታት ጽቡቕ
زحش نيرو دحري جزياوي محدار مسرات جن سبات كم قحة تبلعلي تشكي تزعينا مزخدلو كم قشوا تشخشخهم أوشتون زت عنلو بتدقى جامي لعلى عقل كاب جوزا زخفللو زصرفلو زوقعلو زقتتلو سيكتر غير وقت طرنت زيو او قسلي اتطرنت زمصو غودي عالم ابي بصح الله بترانسبورت نوري ነገር ስለዘለና ሕብረተሰብና ትግራይ ዘይና ኢዳ ኮይኑ ክንሳገር ናብ አድገ በቅሊ ክንምለስ ዮም ጽዒሮም ይሁን ዳንበር ሙሉ አይተሳኸዕ بخفيل ግን ተሳኺዕሎም ሕጂ ዘለናሉ ብርኪ ኑሪኦ ዘለና ስለዝኾነ እንሰምዖ ዘለና ስለዝኾነ እዚኦም ዘምጽዎም ጉዳት አፍቱ ቢሮ ዝወሃቡ ግልጋሎት ኩሎም ስርዓት ሲኖ عريخايوم تحدر نصبحت ببلاشو عريخايوم تقني نصبحت فرسو اتمسرتاو فتنا زخوننا اتبيرو اتم سرحم سرعتتات بعلو جميرو بعلو زود ما يكون بعلو جميرو بعلو زود ما يكون بعلو جميرو بعلو زود اسرح حنتي لا من جا فقاد مهاب نحنا نجمرو ابزي ازلو أسلطنت مأخلات يمهروهم كالي قا يهبهم أب قصصر تريناون نحن حقنا وص أب كالي سيكتر بوليس كوميشن زل أكلكا كوكوات أثر فحتر تريبل أب كلهم سرعتات كمو زتوارد أيكونن ناي مكنجاو صقم الله إزاي مكنجاو زيو نامنت ناي داي كم تتري وز اللهم سلازغن مداركتي تكالاتنا خم نقدن سدد نامنت مسزلو حصرت ندادي تتحيزو سب نبرت كوصنا أميلهم نعنا كم بيرو قلقالة كنا نهب زلنا تايدا طرعان سمعتنا تغيرنا طرعان سمعت تغيرنا أب طرعان مسمع مس نقدن سددنا مزرراب أب كرايسيس مانجمنت كم تو موفينج تارجت شتنو له مالتي توكيسنا زين وقعوا تارجتنا نسرحنا حقنا حج خاء تري وزن لهم ثلاثة يقول ده أمبرجن نزو كله نجارات تصاويرنا نتو قلقالوت ترانسبورت نابز حاشة بركن ممسع زجبرنا يوصعري أبزي أزلو السراحتنياتات بيرو ترانسبورت زصعرو وصعري كرتت زولو وخرتت أبزي أزلو أمر رحا بوليس ترافيكن بوليس ترافيك ببوركو زلخومن بوليس كوميشن زلو مرارحن ببيرو بركي زلو مختلاتن أمرارحن كلهم زجبرو وصعرجن من أي طرفن اتو كنكونز قبأنا إنا زي كون نمبر اتو قلقالوت بزحاشة بركي أو حسنا ينا بزحاشة بركي أو حسنا ينا زاقيد بوتو بوليتيكا وقلولاو زتفتر ناي ندادي حسرت زفترقن ناب نور كابز ملس حجي رابعي ناب حامشاي ورحو حيزلو نقرات تبلاشوم سبات بتعريف أي سافرون ترفن تعريفن بأجوابه زقاد أثر أكاريلن كتقاد أثر تلاخون سب نبرت كتسدد ناديهم دليهم كتدفؤ ناديهم دليهم زبل نتانا قدادي مخنيات جيرهم زنصر صرلو بزحات أنصر طرطات فتيرو نحناون بسكفتا رأسنا عبزدنا نلو صباح ناين داد فتحيلنا تسويت جيرنا أبيرو قرنيلنا ناب قلقالوت نايبيرو طرح نهبلو بركينا تمرسنا زلنا يخون بر ببركو زلو من نهاريا زلو سرعتنياتات أبقل من نهارياتات جن سعرنا قبرو بزح لو تتات زمت أنا لو درجة إن نركب سلازي
إذن لهم معنت وعلا هيوت أكل نبرت الندحين كنبل تلنا قلنا نبيرو حرشة نبيرو تعنا نبيرو ما يهفتي كم أون كالوت قدمي أخوها ومزقبهم سيكترات مسرحين أسرارحان كابزو فوق دو وشتي تكالاوي بزخنا من قدي نسراوي تقرايون نزاب زي قدمي أخوهم زلو كبابي عسران شمونتن عسران تشعتن زخنو أمرا رحا سراوي تقراي أمرا رحا خوينومس ترانسبورت زمرح زلو أكلاتهم الصوعنا اللو مخنياتون نس ترافيك حدقات تحيزو نايب علم أستواز اللوم أفت مقرفون نايب علم أستواز أخ جورا اللوم كذبني كم تخلو تكال أخبرنا إنا صوعنا يوم زم بوصتنا ون قاعد حن مسحهم كل دل كم زيادة لمدن باب بركو أنا من نايم قسم محاورات ناي بيرو سلام تنتزي كوينو تنكال السيكترات كنسات فلو نخل عدل سلازي تقرصه ايتساتفون زلهم ان حجون بقصالون مساخم تحبابيرنا خنسرح مخانا بزي غاطامي كغلص يدلي ازيا اتم غلغا حوسوس زبلو زي تطرنفو دا اخوينم بزي ومبر بزحات سرحتاتيم تسريحهم ابزو سرح زيو اتا تتبابع سرحنايا اب سراويت تግራይ زلو شفرات حواويسوم شفورو يفلت كالو يفلت مكينا زحزو حدغا زفطرو زنبرو مس ماخل ترانسبورت سراويت تግራይ كمون مس لوجيستكس ماخل سراويت تግራይ تنابينا ممرحن اسرارحن اوصينا غب غلغالوت كاب زهبنالهم سيكترات حد سلازخونه زيون نت سراويت مقراف ولا مول ايخون جن نمقراف زغبرنايو صعري قليل اينبرن سلازي حجي ترانسبورت تግራይ እንታይ ይጠልብ ترانسبورت ናይ ሓንቲ ሃገር ደምስሪ ናይ ሓንቲ ሃገር ኩሉ መዳያዊ ምንቅስቃስ ኢኮኖሚ ዝቆጻጸር ኩሉ መዳያዊ ምንቅስቃስ ሕብረተሰብ ዝቆጻጸር ኩሉ ዝግልገለሉ ኩሉ ከዘምኖ ዝግባእ ኩሉ ከኽብሮን ክቆጻጸሮን ዝግባእ ኩሉ ኸኣ ዝጉዳኣሉ ሴክተር እቲ ግልጋሎት كله زي يقلقل يلنا زيا شمونت مليون تجارون تحلينا أب ترانسبورت زي يقلقل سبيله كلا سيكترات زي يقلقلوا أسب فلي وحدي نصوري نحن عجن كم تجراي نتجارينا يقلقل زيت أنا شم زي توهاو هسأنون زي يقلقلوا السيكتري شم كي توهاو تكيت كي قرص أب كبد دي أخينو أنت عرينا له تمشي خيط تزي عرينا لخ أديو حدقة ترافيك بس حنتلو مسدي يموت حدقة يبصحو ثلاث سيكتور زيو سفيح سيكتوري تجارو كلهم زقلقلوا له سيكتوري مسرت ما أخل عند حقه ناي إيكونومي ناي زعدي ثلاثي ترانسبورت محواي مالت إيكونومينا محواي مالت أما لها اختانا جن كم يكونه كم من قستي جميركا اسكع محبرسب نزو سيكتر زي زلو وملكتا قوقوي ببيرو درجة زفتح ببيرو درجة راح تقوطات إيركا ناب سرعة زحز ببيرو درجة راح حقوريدكا بوليس ترافيك تطو بيلكا نحد حد مكينة تقوطات إيركا سرعة زحز مصلو أبتقراي ناكابي 4 شح بقمت تشكر كرت اللوانا زنك أساقسا كاب فيدرال تارجعوا سداب زيجد زلونا ترافيك بوليس 320 نيرم حجي نابشد الشميت نقل ملني نحد حد مكينة كن مدوه ما ينقل كنقوت أزروه ما ينقل أبصر جات طويلهم ملكت أرمى حق مخبار الأمبر نخلو نفتشو نخلو تطو نابلو نخلو نقصعو كبلاشو تزيكوينهم كمرحوا يقول سلازي بحلينو حق زخبر محبرسب مفتاري وتقدمه حق زخبر محبرسب نحجز جزاء محبرسب حلينو زقرقرة محبرسب مفتاري بلي حدا ترافيك زفتر زلو بسنك شفرات طلع يكون بسنك حزبي يون زي بقلص يخنقر زلو محبرسب نترافيك بوليس يمقوتهم ترف تصعينكا كبهالتلو ترف منتاي 90 كبلتو لنت شفر اسرحوا مبامبروم كتسددوا مديكم دليكم
زوم كاب طرنت ترفو عشلات ناس أردا سدة بحر عندهم تولعوا مدليهم يبل زي الراخب زي الراخب زي أنا جو زمكر ما حبر سبنا فتيرنا زي مرأة يدلي بلوكو عمقلاس يدلي ما حبر سبين كفن نابلنا ناتشفافنا ينخيل زبلا شو وزلو حدا تمحبر سب ادخل أي توم شفرات ويدما سب نبرت كم أول محبراته استوهبهم حلاف النت الله توم هيروم ما نجا فقاد حزم كوت تلو محبر سب كقلقلو وحس بزخنا ملكعو محبرة سب كابن نابن كوصحو قلقال الترانسبورت بر جنزل طرح كواي كونن زوهاو سلازبزيو كاب السلط اطنو جميركا صقم سلازلو سلازي يفلطو اتمانجا فقاد ناب غزوم سلنبصحلهم كي تمهارو خافت تمرت بيت مصيم ناب غزوم مبصحلا سلنوم زفلطو تامر يولم سلازيون مرأي كدلي كم بيرو ابز بركزيو كنسرح لينا مسلطن ما اخلاتنا سرح اتن صبوق السرح زلوا مغصال اتن صبوق زي سرح خا ادب كحزا دغاف انكتتلن مغبار زي حزا يصوالو مسرح كنا مصينا نا تودانا ينبر ابز عمت زيو ناب 300 ابز 6 ورح زي شو عته 6 ورح ناب 300 تصقع سب اطفينا ابزي ازلهم بصت تفلطيو اب حنت دفع 300 سب تسوينا يفلط ايفلطن حسوتي اب ترانسبورت جن 300 عمت لعل 600 700 ناب بشحات زقطر سب بماء زقطر سب اكالو يقدل يموت اردينا غنا ينفلط اردينا ينفلط مرد اكيبنا هيبنا سلازين ينفلط زي يفلط نبر ات حزبي يودا يزلو زود ازلو منيو كابيرو جميرو كابشكركرت جميرو كاب محاور جميرو اسكع منغستي تخرت بزي محاب يزود ازلو تما حبرسو بعلو نفسو تخرت بزي محاب بزي ممغات مسلو خبر بزي مغباريو زود ازلنا ابزيون تخرت غيرنا خنسرحلو زغبانا كلنا مخانو نغلز دربا يكونن نغلز دربا يكونن از الصراح زيو اغلخ سرحيو اغلخ واصويو وي اغل فصمو إلكا تغرفا يكونن مس زلنا يبرك خنغمغم تلنا تنفولتا سلازخونه تنعسه اب سراويت كلتشاله سشح تشكركرت لوانا سراويت تعزه بحقن سرعتنا يكوننا نمحدرن نصوم توم ماخل ترانسبورت صار عريب ليهم جن حق وصيلن تطرنيفو تاين كونا زغبن ابي يصغنا ابي عمتا مرمرا يغبرا يلن ابسن فلل كوينا انا نمر مصغن تمديو لما يفلط يصغم قداج توهيوم اتا زي تصغنت تشكركاريت حيزوم كخدتلو حدغا يبصحم اب زيغاتات حدغا يوصح غدفوم توم ناي سبيلات زلوا مكينام اب ناي سراويت كون زلوا معناتي فلازيون باغباب مرأي يدلي افتر ريبورت كن رينا تاي بصح زلو تاي طف زل زبل باغبابو سلازغلصو توم ناي مقله يونيفرسيتي ناي تግራይ اوتوماتيفن سبمويا سلازبزيو تخرت غيرنا كلنا خنتحغاغزي تنايلم عن صاويتنا حدغا ترافيك نقنس بزبل چرح طرح حدغا ترافيك ايتقنسن نغرات كزمون مغباريا بتكنولوجي ختعتق مصعار سلازي احنا خنبيرو ناب تكنولوجي نمتتاو نزز حلفو 10 4 وارح صعرتات غيرنا تحنتي زسخعنايا ايتيكيتينج اچاريتنا ودينا وعلم مأسر نشباشبلنا ايتيكيتينج من هرياتات زمناو خونا سبات بتيكيت كم زنا ايربورت زقرصلو مسرح مس حمقاتو صقم تحليون نقرمنا نخدلو ودينا لنا تخاليتي سبيد ليميتر ويدما عاغاتي فطنتن انتجريتد ويدما متحاز مس جي بي اس مالتي كلن تشكركرت بتግራይ ዘለዋ ናይ ህዝብ ግልጋሎት ዝህባ ከምኡ ዝገጥማሉ ሕጊ ናውፂና ነርና ናይ ነዳዲ ጸገም ዝተፈጠረ ኢና ስታክ ጌርና ተጠይልና ናይ ነዳዲ ጸገም ስለዝ ናብ ስራሕ ግን አቲና ኢና ናይ መንግስቲ كلن تشكركرتي ابزو 3 ورحي 4 ورح زيو جي بي اسن عاغات فطنتن زقطمالو مسرح اتاتاتينا بركت زبلو تكالاتون مقطام جميرهم الله
እዚውን ሕግ ምዃኑ ቀያዲ ሕግ ምዃኑ ካብዚ ወፃእ ዘይኽየድ ምዃኑ ፈሊጡ ኩሉ ድጋፉ ክገብር ኢለ በዚ ኣጋጣሚ ፃውዒተይ ዝገብር ነዚ መድረኽ መበገስ ሓሳብ ካብ ምልዓል ጀሚሮም ምስ ቢሮ ትራንስፖርት ብቐረባ ዝሰርሑ ዝነበሩ ኣካላት ኣውቶሞቲቭ ትግራይ ምስ ሰሞያ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ናይ ኣውቶሞቲቭ ሰሞያ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ኩሉ ዝገበርዎ ፃዕሪ ኣብዚ ሎም ማዓንቲ ክንርከብ ክንረአ ኢን ምሂን ክንበሃሃል ሰራዊትና ብድፍረት ክንጽውዕ ብዝምልከታ ኣካል ጌርና ምስ ሰራዊትና ክንመያየጥ ምስ ማሕበርና ክንመያየጥ ዓበይቲ ዓዲ መራሕቲ ሃይማኖት ኣመራርሓ ፖለቲካ ውድባት ክንጽውዕ ክንመያየጥ ዝገበረና ትግራይ ኣውቶሞቲቭ ሓንሳእ ምስጋና ክንግለጽለይ እዚ ጉዳይ ቀሊል ኣይኮነን ክትሓስቦ ድቃስ ዝኽልእ ክትሰርሖ ኣጸጋሚ ብዙሓት ተሻገርቲ ሰባት ብዙሓት ዓንቀፍቲ ዘለውዎ ትካል ኣብ ገለገሊኡ ጅቡኡ ክመልእ ኣብ ገለገሊኡ ሳሪሃ ማሪሃ ኣመል ኮይንዎ ኣብ ገለገሊኡ ፈሪሑ ሽፈራት ከየፈራርሕዎ ሰብ ንብረት ከይዕምፅዎ እታ መንግስታዊ ሓላፍነቱ ፈሪሑ ዘበላሽወሉ ሴክተር ይኾን ዘሎ እዚ ጽቡቕ ስራሕ ዝሰርሑ ድማ እነመስግነሉ መድረኽ ይውን ነመስግኖም ሰባት ኣለዉ ምስ ሕመቃቱ ምስ ክፍተታቱ ብሉፅ ስራሕቲ ዝሰርሑ ግለሰባት እውን እነመስግነሉ እንመሰጋገነሉ መድረኽ ስለ ዝኾነ ኣብዚዩ ደረጃ ብርኪ ኮይንና ኩላኹም ኣብዚዩ ዓንተወ ጠቐስኩኹም ኣካላት ዝረሳዕኹም ውኹምን ከም ዘለኹ ይረ ኣለኹ ካብ ኮሚሽን ሃርበኛ እውን ፀዊዕና ነርና ይቅርታ ኮሚሽን ሃርበኛ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ብሄራውያን ውድባት ኩለን ውድባት እውን ብተወከልተን ገይረን ኣብዚዩ ይህን ምሂን ክብላ እቲ ዘሎ ፀገም ክፈትሓ ኣብቱ ፀገም ምፍጣር እውን ናይ ባዕሉ ኩሉ ኮንትሪቢሽን ስለ ዘለዎ ናይ ባዕሉ ኣስተዋፅኦ ክገብር ናብ ቴክኖሎጂ ክንሳገር እውን ክሕግዝ ብዙሓት ማዕቀፋት ናይ ቴክኖሎጂ ኢና ቀሪፅና ዘለና እዚ እውን ኩላኹም ፃውዒትና ኣኽቢርኩም ብምምፃእኹም ዝለዓለ ክብሪ ኣለና እዚ ኣብዚ መድረኽ ክንርከብ ብዋናነት ስፖንሰር ዝገበርና ኩሎም ትካላት ኣብዚ ድሕረይ ዘለዉ እዚ ብፃይ ዓንተ ወፅውዕ ነበሩ ኩሎም በዚ ኣጋጣሚ እዚ እውን ብሽም ቢሮ ትራንስፖርትን ቤት ፅሕፈት ፕሬዚደንትን ተወኪለ እውን ይዛረብ ስለ ዘለኹ ናይ ፕሬዚደንት ከተመስግኑለይ ይደሊ እዚ ኢለ ከም ቢሮ ዝሰራሕናዮም ስራሕትታት እተኸየዱ ያዶታት ዘትኮርናዮም ዘየትኮርናሎም ዘበላሸናዮም ኩሎም ድሓር እቶም ሰብ ሞያ ከቕርብዎም እዮም ቤት ፅሕፈት ፕሬዚደንት ጥቕልል ዝበለት መልእኽቲ ኣሕልፈለይ ስለ ዝበለኒ ክቡር ፕሬዚደንት ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ንሳ ኢለ ናብ መድረኽ ክምለስ ናብ ቦታይ ክምለስ ትራንስፖርት ዓንዲ ሕቆ ኢኮኖሚ ናይ ዝዓዲ እሞ ኩላሃና ተሓባቢርና ኣብ ሓደጋ ትራፊክ ዘሎ ፀገም ኩላሃና ኣብ ምቕራፍ ንረባረብ ንተሓጋገዝ ንደጋገፍ ከም መንግስቲ ከም ግዚያዊ ምምሕዳር ቤት ፅሕፈት ፕሬዚደንት እውን ትኹረት ሂብና ነቲ ቢሮ ክንድግፍ ድልዋት ኢና ብምባል ታና ኢሎም ማዓንቲ ፕሮግራሙን ዝደገፍናኩም ካብኡ ብምንቃል እሞ ዘይምርካበይ ከዓ ኣስቸኳይ ወይ ድማ ህፁፅ ስራሕ ስለ ዝነበረኒ እዩ ይቅርታ በለለይ ነቱ መድረኽ ተዓዳሚ ኢሎም ኣለዉ ተቐቢልና ኣለና ኣብፂሐ እውን ኣለኹ ክብረት ይሃበለይ TPM ኣፍ ደገ ዘመናዊ ትግራይ